الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه، اغسله بالماء والثلج والقيمة، ثوب الأبيض، اللهم اجعله روضة من الجنة، اللهم اجعله، اللهم افتح له بابا من الجنة، اللهم افتح له بابا من الجنة. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. أدى حضرة صاحب السمو أمير البلاد الشيخ مشعل الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه وكبار الشيوخ وجمع غفير من أهل الكويت صلاة الجنازة على جثمان فقيد الكويت الراحل الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح رحمه الله. عرفناك رقيق القلب قريب الدمعة نقي السريرة طاهر الفؤاد صافي الروح كريم الخلق باسم المحيا هينا لينا متواضعا مخبتا لله عز وجل. كنت يا سيدي ممن طال عمره وحسن عمله، فالحمد لله على قضائه وقدره. رحمك الله يا شيخنا العطوف، وأسكنك الجنة دار القرار ومنزل الأبرار. نسأل الله العلي القدير أن يتغمدك بواسع رحمته ويسكنك فسيح جناته، وأن يمنح الكويت وشعبها الصبر والسلوان